السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. شد حيز صور مليح وريها. لا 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 شوف اهلا لا راه هنايا يخدم بيه يوسف. اهلا عندي اليوم عندي اليوم. والرب ها شو دير جا؟ يدير الحمار ميلاد. كيف نعاونك انا؟ خليه يفوت صاي. خلي بالك يا رباني. يا يوسف 2019 تصرعنا شوف. يا تينار هذاك واد بروحه واد. لا ما يصور في اختي كنا ثمانية. اسمح لي اسمح لي بوي يوسف لا بغيت ربي يسمح. صور صور عندك. لا الله يسهل. رشيد يا اضرب. ندير live هنايا. ندير live. عندك حملة؟ اخويا طلبوا لنا ربي يعطونا حوانيت شابين. طلبوا لنا ربي يعطونا حوانيت شابين. يا ربي. هذا خونا رضوان. هو الحانوت تاعه منا كاع راه يعوم. ها جماعة منا. دخلوا عند جماعة منا. بشير يا درا. كارثة. ماشي هود مني مني هو اللي بزاف. نطلع على اليمين. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس. ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.